السلام عليكم. اليوم جيناكم مقطع جديد اللي هو قصة. بالفترة اللي غبتها اشتغلت، قررت اني اشتغل بس اكل وانام، اكل وانام بس. هذا كنت اعمله بالفترة اللي كنت ناطر اشي بس ما صار، بس كنت اكل وانام. وبعدين صابتني حالة نفسية، فقلت وين اقرر وين اسوي شو اسوي وين اروح. قررت اني اشتغل. شو الشغل؟ ما بعرف. طالب خلص من المدرسة ثانوية، لسه مش مكمل جامعة ولا دخل جامعة، فشو بدي يشتغل؟ موظف؟ لا. فقررت اشتغل يا بالسوبر ماركت او مطعم. فدورت لقيت شغل بمطعم حلو. فدخلنا على المطعم، قعدت ادور على شغل لمدة شهر ونص. فبالاخر لقيت مطعم. دخلت على المطعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله مناح. الحمد لله تمام. والله عم بدور على شغل، بلاقي عندكم شغل؟ تفضل اهلا وسهلا. اجيت عند صاحب الشغل، قعدنا انا وياه قعدة محترم. بلشنا نحكي ويسالني واجاوب، يسالني واجاوب، يسالني واجاوب، يسالني واجاوب. قال لي ماشي، شو بدك تشتغل؟ قلت له اي شيء، انا اول مرة بشتغل ووين ما تحطني حكون موجود. فقال لي عندك ليسن؟ قلت له عندي ليسن. قال لي بس عندي سيارات فل وما في مكان انك تكون توصل طلبات، يعني ما في مكان انك توصل اكل. قلت له ماشي. قال لي بتعرف تشتغل على الكاونتر وما الكاونتر؟ قلت له ماشي بشتغل على الكاونتر، بس بدي حد يعلمنا على السيستم والسيستم هالامور هاي. قال لي خلص ما في مشكله، في حد يعلمك وهيك. اتفقنا. راتب 1500 طبعا قليل، بس المطعم شو فاتح جديد، يلا بأسرع. انا مش ملاقي شغل وعم بتسلى. حلو. فرحنا ثاني يوم اجيت عشان تدريب، تدربنا وما في مشكله وهيك. فخلصنا تدريب يمكن يومين، بعديها قالوا بنرجع نحكي معك. فحكوا ما اتصلوش لمده تقريبا 15 يوم. 15 يوم بس ناطر ليردوا علي. اتصلت عليهم قلت له الو السلام عليكم. وعليكم السلام. متى حنبلش شغل؟ تاخرتوا. قال والله مش عارف شو بدي اقول لك، بس ما عادش بدنا اياك. قلت له طب ممكن اجي اقابلك؟ قلت له ماشي. رحت لعنده، خلال 10 دقائق كنت عنده. قلت له شو في الشغل؟ ما انت على اساس قلت لي اول شيء في شغل، بعدين قلت لي في الشغل صار لنا 15 يوم قاعد، وكنت بهالفتره دورت على شغل وممكن الاقي شغل ثاني. فقال لي خلاص شو رايك تشتغل برا على السيارات؟ شو هو الشغل؟ انه بيب بيب سياره، اروح عند السياره السلام عليكم. وعليكم السلام. شو بتحب تاكل؟ والله عندنا كذا وعندنا كذا، عندنا سندويشات كذا، عندنا كذا. فباجي بقول له كذا كذا كذا، هذا اكل اللي عندنا. بيقول لي اعطيني كذا وكذا وكذا، بكتبهم وبروح على المطبخ. والله في عندنا طلبيه كذا كذا، هذا خلص الشغل. انا هون خلص الشغل. قلت له زاك الشغل يلا ما في مشكله، انا كنت زهقان وعايف حالتي وبدي اشتغل اي شيء تجربه. راحت الايام. اول 4 ايام كانوا رائعين يعني. كان فيها زباين، كان المطعم لسه فاتح جديد، كان في زباين، كنت ماخذ راحتي. بعدين صار في واحد ثاني بيشتغل معي نفس الشغل، بس صرنا 2 يعني موظفين. قلت ما عندي مشكله، اهلا وسهلا. فهذا الموظف انت بس لازم بس تيجي سياره بتزمر لك بتروح لعنده. ضل واقف على الشارع، واقف هيك على الشارع، وانا قاعد وين ورا، قاعد هيك وهو هناك واقف على الشارع. الشارع هيك شوي تيجي السياره اروح لعنده اخذ طلبات وهيك. فشو صار بعدين؟ بعد شوي هذا المنيو، السياره هيك جاي، السياره الثانيه هيك جاي، الثالثه هيك جاي. صار يأشر احنا شو مطعم ولا شو؟ قلت اظنش على الموضوع، ما دخلنيش، بس خلص هم نفسه. بس رجعت مكاني عادي. فبعديها بشوي هيك اجى مين؟ ناداني صاحب المطعم. قلت يا لا مرة بيناديني اول مرة. رحت لعنده السلام عليكم. قالوا لي انك ناديتني. ناديتك. شغلك مش عاجبني هاليومين. شغلي مش عاجبك؟ ليش؟ شو سويت؟ شو طلع مني؟ شو صار مني؟ شو رايك بالموظف اللي جديد؟ قلت له والله شغل منيح يعني ممتاز. طيب ليش بدك تتعلم منه؟ اشتغل زيه، شغله منيح، اشتغل زيه وتعلم منه. شوف كيف بيشتغل. قلده ليش؟ ما هو عم بأشر للسيارات وعم بسوي شيء غلط. ما بصير احنا نأشر للسيارات. وظيفتي شو؟ انه بس يزمر لي حدا بروح لعنده، صح ولا لا؟ كلامي فيه اشي غلط؟ لا، بس انا بدي اياك تشتغل زي ما هو بيشتغل. طريقة شغله عاجبتني وعم بيجيب زباين. انا بعد ما حكالي هالجملة سكتت. قلت له زي ما بدك. فرحنا على الشارع، طلعنا المنيو.
واشتغلنا هيك، اشتغلت هيك يومين ثلاثة. فشو سويت انا زيادة؟ قلت خلينا اطلع ليفل، اوكي اترقى هيك ليفل. بلاقي اي سيارة شباكها مفتوح بقول له تفضل، اهلا وسهلا فيك، تفضل تفضل. هذا اللي سويته. بيوم من الايام بهال 29 يوم كنت عم بس اسوي شغلي، واقف على الشارع بقول تفضل وما بعرف شو زي ما قلنا. بس حيكون فاتح الشباك، اي حد يكون فاتح الشباك اقول له تفضل واهلا وسهلا وتعال واكلنا طيب والامور هاي. فمره صاحب الشغل طالع من المحل او من المطعم ورايح وين على سيارته، انا كنت واقف قدام سيارته وموقف على الباركينج، وانا كنت واقف قدامه وعم بشتغل. فسمعني ولما عم بقول للسيارات تتفضل واهلا وسهلا وهيك. فاجا شو سوى؟ قال انت كل مره بتقول تفضل واهلا وسهلا للسيارات ولا بس شفتني اجيت؟ انا طبعا بطلت اعرف ارد، طلعت فيه هيك وسكتت طنشت عن الموضوع. بمعنى كلامه بس بطريقه غير مباشره انه انت عم بتنافقني، يعني قدامي بتشتغل بتعامل الناس بوراي ما بتشتغلش. فقلت بعد ما راح قلت والله حاشتغل زي ما بدي وزي ما انا بريحني. شو صرت اسوي؟ اللي بزمر لي بروح له. طول الوقت انا قاعد وعم بطلع على الشارع شوف اذا في سيارات، غير هيك ما عادش اشتغلت. فقعد فترة طويلة، فشو صار مرات اطلع التليفون اشوف اذا في رسائل كذا. ما في شغل، شو بدك تقعد تسوي؟ يا بتقعد بتريح قبل ما يجيك زبون او بتقعد على التليفون شوي صغير. فصار يطلع علي الاقيني قاعد بس يجي سيارات اروح اخذ الطلب او اديله الطلب وهالامور هاي. تمام، يعني زي قدامه قاعد ومن وراه قاعد، قدامه عم بشتغل من وراه عم بشتغل عشان ما يقعدش يحكي. فاجا مرة كنت قاعد على التليفون، اوكي، فاجا قال لي شو عبد الرحمن زبونين اشتكوا منك عشانك عم تقعد على التليفون، وكمان غير هيك شريكي كمان قاعد جوا واشتكى انك انت بتضلك قاعد على التليفون. ومين اي زبون بده يجي يطلع على الشغيلة قاعد على التليفون ولا لا؟ انا هون سكتت. بس كمان هون شو زاد عندي، شو الكره او زاد عندي انه شو جابني انا لهون. هيك صرت اسأل حالي شو جابني انا لهون. بعديها بفترة كنت انا شو اتوضى عشان اصلي بالحمام تبع جوا المطعم، كنت اتوضى جوا بالحمام. فاجي اتوضى، اذا نقط اي اشي امسحه واصلي وين برا المحل. فاجا كان قاعد على الكاونتر او محل ما بندفع. اسمع يا عبد الرحمن، انا ما عادش بدي اياك تتوضى هون عشان الزباين صار يشتكوا انه الارض مي. طيب ماشي، بس انا وين بدي اتوضى؟ بدي اصلي، وين بدي اتوضى؟ والله فيك تتوضى بالمطبخ، توضى هناك وتصلي محل ما انت بتصلي عادي. هون قلت له انا ماشي حتوضى بالمطبخ وما خلاص ما عادش اقرب على الحمام. رحت توضيت بالمطبخ، اجى الشيف حكى لي عم تتوضى فوق الصحون والمعالق. طبعا هذول الصحون والمعالق لسه مش نضاف فبده ينضفوا. قلت له صاحب المحل قال انه اتوضى بالمطبخ. انا شو وين اتوضى؟ ممنوع اتوضى بالحمام ولا بالمطبخ. قال اتوضى برا، واذا خلص شغل مي في برا نبريج، خلص شغل مي توضى وطفيها. قلت له ماشي. رحت توضيت برا، فاجاني زبون قال شو هالمي وكذا وقعد يصرخ. قلت له حقك علينا وما بعرف شو من هالكلام عشان صرنا راضي وتفضل. راح المعهد دخل على المطعم. نفس اليوم رجعت توضيت بالحمام. بعدين اجى صاحب محل قال لي ليش عم تتوضى بالحمام؟ عشان قلت له اتوضى بالمطبخ. قلت له صار كذا كذا، حكيت له هاي. هون انا كمان بطلت اخذ راحتي عشان وين اتوضى، يعني بطل في مجال انه اصلي. صار يوم ال 29 اللي هو الحمد لله انطردت منه. شو صار هون؟ فهون عمتي اجت من السفر، فبدي اروح اشوفها وين هي. هذه براس الخيمه، فبيننا وبين راس الخيمه 3 ساعات او 3 ساعات ونص. فقلت خليني اخذ عطله يومين على حسابي. رحت لعنده، بدي اطلب منك طلب بس ارجوك ما تقول لي لا، لانه مضطر اروح. تفضل قل لي شو بدك. والله محتاج يومين اطلع على حسابي، بس بدي اروح على راس الخيمه وارجع يومين، مش اكثر من يومين. والله الصراحة بديش اياك تزعل مني، بس انا ما عادش بدي اياك تشتغل هون، فبدي اياك تخلص هالشهر، بس بديش اياك تزعل مني. بس بيني وبينكم لما قال لي ما عادش بدي اياك تشتغل عندي، واقسم بالله فرحت صراحة. أنا كنت ناوي إنه أخلص الشهر وأطلع، ويوميتها كنت عم بفكر إنه أرجع لليوتيوب. وفعلا طلعت ورحت واجيت وجيت. كانت نفسيتي مرتاحة لأنه طلعت راس الخيمة نفسيتي تعبانة. خلصنا شغل وما عادش بدنا نشتغل ورجعنا لليوتيوب تصوير. هاي من إحدى الأشياء اللي خلتني أقطع على اليوتيوب. تجربة كانت حلوة، بس بنفس الطريقة كانت تعبة نفسيتي. قررت إنه ما عادش أشتغل عند حدا،
ابدا. صعب انه واحد مثلا يقول لي سوي يطلب مني ماشي، بس يجي يأمرني وما بعرف شو اسوي اللي بقدر عليه عشان ارضيه بالاخر ما يرضى. هاي كمان انا هون كانت تتعب نفسيتي. اسمعوني شوي، هالكلام انا كنت بدي احكيه بالفيديو بس نسيت احكيه، وتذكرت بعد ما خلصت الفيديو ومنتجته، بس شفت الفيديو لقيت انه هالكلام اللي كنت احكيه مش موجود. فاسمعوني منيح، ما حاخذ التروات، هي كل دقيقة. بالنسبة للشغل، اذا انت ما كنت مضطر ومش محتاج انك تشتغل ما تشتغل، لانه الشغل الناس ما بتعرفهم اغلب الاحيان مذلة، اغلب الاحيان. هذا انا الناس كانت تقول لي اياه وشباب كانوا يقولوا لي اياه وانا ما كنت اصدق، ونصحوني اكثر مرة انه ما اشتغل بمطعم. وقلت يعني خليني اجرب، يعني بالنهاية تجربة انا كمان كانت منيحة، يعني مش لهالدرجة اوف كانت عذاب هي كانت عذاب بس مش هالاشي الكبير كتير. انا يعني مش حقول انه انا شغيل وما بعرف شو، انا مش تبع شغل. انا بحب الشغل الحر اللي هو ما بيخليني ارتبط ولا باي اشي، يعني امتى ما بدي بشتغل وامتى ما بدي بسوي وامتى ما بدي هاي، وما بحبش حد يتأمر علي. اذا انت كنت صاحب الشغل الك الحق تحكي معي، واذا غلطت الك الحق تصرخ، بس مع الطالعة والناس بدك تصرخ وتقيم القيامة، ساعتها انا ما بسكت، لانه الكرامة فوق كل اشي. عرفت كيف؟ فزي ما قلت لكم، اذا انتم ما مضطرين وما عم تصرفوا مثلا على اهلكم، مش محتاج، مش كذا، مش مضطر انك تشتغل، فلا تشتغل ولا تذل حالك عشان الفلوس. هاي عم بحكيك اياها، وعم بحكيك اياها من تجربة. انا صاحب المطعم ما عمل معي اشي كتير عاطل، بس اللي شفته قدامي واللي شفته اللي عم بيصير مع غيري انتبهت لهالشي. هلا كنت احكي، كملوا الفيديو. هاي هي القصة، اتمنى تكون عجبتكم، لا تنسوا الاعجاب والتعليق وانتظروني بكل جديد. واذا عجبتكم هالطريقة اللي هي طريقة تمثيلية، صح تمثيل يعني، استخدمت فيها حرام ونظارتي عشان اقلد شخصية صاحب المطعم، قولوا لي تحت بالكومنتس. زر اللايك والاهم منه السبسكرايب اللي هي الاشتراك، علامة الحمراء اللي بتكون تحت الفيديو، واللي اهم اللي هي الجرس، هاي ترن جرس لازم تسوون. اذا سويتوهم انت تابعونا على السناب شات والانستغرام، حيكونوا بصندوق الوصف، حيطلعوا قدامكم. بس هذا اللي كنت اقول لكم اياه، مع السلامة.